اعملوا مقلب يامن، اعملوا مقلب. قلمين لك المقلمة هون اول شيء. إيه. ناصر، احمد، يزن، طلبوا منا نعمل مقلب يامن، ايش رايكم؟ ايه نسوي. ايش رايك؟ نسوي له مقلب؟ اتفقوا. في مقلب كان ايش رايك يا زلمة؟ قبل ما يطلع يامن اتفقوا. مشهور كان يحطوه، بس هاي ايام زمان على طول. كانوا يحطوا له مثلا بشنتايته، بشنتاية المدرسة. ايه. يحطوا له دخان. ايه وانا بعصب عليه. ايه وانت بتشوفه بالسلام بتقول oh my God دخان يا الله. اول شيء. طيب ايش رح نعمل فكرة لحتى ناخذ الشنتاي؟ انت هي مهمتك انت ويزن. قبل رح ما نعمل نروح على المدرسة. لا هلا اليوم رح نعمله. ايه خلي يزن لهي، يزن لهي واحمد يحط له باكيت. يلا واحد شنطته هنيك. بنروح بناخذ لك، بناخذ باكيت من عندك بنحط بشنطته. ايه بالاخير اساس انت جاي بدك بتدور على قلم، تجي بتطالع. لا انا برايي انتوا اللي تطالعوا الباكيت. لكن نحن نحط الباكيت. ايه تطالعوا وتصيحوا لا انه بدي قلم بدي شيء، بيروح على شنتاي يامن بيقول انه مين يا زلمة اتركوا شوي بقى خلينا نعرف نحكي. بيطلع على الشنتاي مثلا، نحن محل ما بده يفتح يدور. ايه بيشوف الباكيت، شو شو خلينا نبلش. بس يا حرام ايش بدي اكل مقلب. معلش خلينا. ايش شو؟ خلينا نبلش؟ يلا يلا خليكم معنا. وهي يزن هون. يزن شو القطة هجمت علينا؟ لك ايه هجمت. والدين القطة هون عندنا بجنينة. بس ما عندهم عيون. اي طلعوا، اي ما احلاهم يا حرام. ايه في يا احمد. ابوي عم يخوفونا صغرون. هيا الزونة. يمكن هسه ابوي قال، قصدي احمد قال له يعمل هيك لابوي. هجمت هجمت القطة يزن. هي احلى وحدة. بس يا حرام ما لها عين. ما لها عين. هي قبل ما نبلش المقلب بيامن، لسه يامن لحد الان ما طلع. صغار صغار طلع. ايش رايك؟ طبعا هلا يعمل هو برا ليامن ونحن هون بدنا نعمل جينا نكمل الجريمة. حط له اياها محل هون. استنى شوف. حطيها هون. يلا حط له اياها محل المقلمة حطها. لك مو هون، هون ما بحط المقلمة. لك شوي. لانه رح نكون عم نصور فيديو ونقول له جيب قلم. ايوه هون. طبعا. فرجيني. ايوه هون. طبعا وين المقلمة؟ لك المقلمة هون اول شيء. ايه المقلمة هون كهني. ايه تمام. لانه رح نكون عم نصور فيديو ونقول له لازمنا قلم، نفتح جنتايته، انت او احمد رح تفتحوا الجنتاي. كمان. نفتح هيك عشان نكمل الجريمة. شلون؟ جاهزين؟ جاهزين. يلا. كنتم قايد احمد حداد اليوم وين جاب احمد حداد؟ احمد عم يغش. قناة قناتنا، قناة العيلة. هلا بدنا نحط هاي الطابة، انا صوت اللي بدخل بنجيب ورقة وقلم وبنحطها. هلا اليوم تحدي. شايف؟ بتنزل بين سطل. ما نزلت. يعني هي انت بدها تنزل. طبعا لا ما تصير، ما تصير. في هون محلات. ما بصير. لان هي بدها تكون صعبة، شيل الطابعات من هون. طيب هون خلينا ايه. شايف؟ ما نزلت. نزلت انا كمان. كثير بعيد السطل، كثار بعيدين. ها بعيدين. انت بتتحكم فيها. انت خاطر. انا بعيدين. يلا اجى دور يا زلمة. طبعا يا شباب كل واحد كل سطل له علامة، يعني عرفت شلون؟ يعني مثلا هذا 30 علامة، هذا 40 علامة، هذا 50 يعني. انا اجى دوري، اجى دوري. يلا بسم الله، اكيد انا احسن انت. هاي ما فادت. عن جد السطل بعيد عن الطاولة. ها السطل بعيد بعيد عن الطاولة. ايوه ايوه. هاي 50 علامة. يلا اللي بفوت وحدة بيطلع له وحدة ثانية. يلا يلا ضيف. ما فات. لا دوري. يلا نجيب. خلاص هاج هاج. هلا بننتهي على التحدي يا شباب بس. يا زلمة من أول مرة ما؟ لا هي ثاني مرة. هلا بننتهي على التحدي، ايش شو سافرنا كثير هذا لازم كمان فاتت معلم والله. يلا يا زلمة أشطر واحد فيكم. ما فاتت. صفيت المرة. انا انا ابو انت ما تعصب قلبه ما فوتها. يامن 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 لعب بالعدادات. معلش لا فاتت انجحت. ما فهمت. يلا معلش انا مو اول ما بعرف هيك شغله. خلاص هلا يا شباب. جيب شنطة ياما مشان طالع منها ورقة وقلم مشان نسجل هلا. يلا العبوا لبنان. هلا طبعا لكم يعني كل واحد لازم مشان بيجمع النقط نسجل له على الدفتر أكيد. او على القلم. فبعتنا نجيب شنطة يامن لحتى نسجل الاهداف، يعني كم واحد. هلا شوفوا مثلا اول سطر فيه 50 نقطة، كل ما تفوت بتحسب 50 نقطة 50 نقطة، ثاني سطر 30 نقطة، ثالث سطر احمد شوف شوي. يلا فوتها وطالع طالع لي ورقة وقلم من عند يامن، شنطة يامن. فاتت وطلعت. هاي بتنحسب ولا ما بتنحسب؟ لا ما بتنحسب. حطها هون. شوف شوف رجع الطابة، رجع الطابة. ليش ما يلا هات يامن. طالع. طالع وين كنت طالع يمين؟ جزا هات طابة. جمع الطابة. بالكبير بالكبير اكبر شيء. ايه هان محل ما اكبر شيء. يلا. اوه يامن ايش هتسوي؟ شو هاد؟ ما انا دخان؟ ما انا. وين كان؟ انت؟ وقت عم تروح على المدرسة عم تدخن؟ ولا يا يامن؟ لكن لك ولك انت حطيتوها؟ مين يكون حدا صايع عم يمزح معه وحط له اياها. يامن عم تدخن؟ ما انا. اتكل على الله. عم تدخن؟ لا. يامن. لا. لك منين هذا الباكيت؟ لكم مفتوح الباكيت كمان. الكروس اللي عندي هذا. ما انا. لك عم بيسرق كمان. يامن عم تدخن بالمدرسة يامن؟ ليكون انتم مسوين فيها شيء والله. انت حاطين له تحكي له. ما انا. مين عم دخن؟ مين عم تدخن لك؟ والله ما بعرف. شلون لك لحالها بتجي بيطير بيطب هون؟ شو عرفني؟ شلون لك شو هدول معرفك؟ بركي هدول بركي واحد مزح معي. والله واحد مزح معك. مين يا عيب الشوم؟ يامن؟ لك ما في عندي ريحة اصلا. قول حاحا. حاحا. كذاب انت عم تدخن. لكم مفتوح الباكيت يامن، ايمتى عم تدخن؟ لك ما بدخن. بالعادة كم سيجارة بكون فيها هذا؟ 20. الحين نصهم والله يا معناتها يا شباب. لكون عم تدخن انت ورفقاتك بالمدرسة. شو بدي ادخن؟ يامن. ما انا ما انا. مين لكان؟ ايش ما بعرف، بركي واحد من الصف كتبه. واحد من الصف؟ ايه. ليش بالصف ما عنده شنتاي اللي رفقاتك بالصف؟ اتغيتوا بالصف ليحطوا بجنتيتك؟ شلون يتهمك يعني؟ ما بعرف. يامن لا تكذب علي، ما انا. والدخان بيضرك بابا، ما بصير تدخن، انت صغير لسه. ما انا. مين لكان يعني ليكون انتم حاطين له اياه؟ والله انا ما سوينا شيء. مين لكان؟ نحن براس جينا براس البيت وهي يعني هذا الباكيت من عندي من الكيس. انا والله بصراحة ما سويت شيء. وهي القداحه كانت كمان بالكيس. حتى بالعلامة انه انا كمان. بعدين شلون صايع عم تقول من رفيقك وانا هدول بعرفهم انه انا جايبهم مشتريهم من السوق؟ بركي واحد كمان جايبه. لا هي القداحه انا اشتريتها، والباكيت هذا من دخاني، نفس دخاني. انا كنت بدور انا ما بتعرف انت انا وقت قال لك الدخان بابا لا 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 تشرب دخان، انا بالنسبة لي عم بشرب دخان ما بحسن بركض 20 متر بصير بتعب. ليش انت عم بتدخن؟ ما والله حرام. مين لك؟ لازم جوزيك حطك فوق على السطوح. انت انا ما بعرف، انا اصلا كنت عم بدور وين حتحط المعلمة. انت ولا ما انت انت اخذ باكيت من عندي؟ هو شاكك باخواته او رفقاته. والباكيت مفتوح عم يحلف. انا ما بعرف برايي. شلون يعني؟ على اساس كنا نحن نسوي تحدي ومدري ايش. هاي خربت بعدين خربت لنا التصوير اليوم كله. يا من اعترف انت؟ تعترف على الدخن ولا لا؟ والله لا. طيب ايش جابوا على شنطتك؟ المصروف اللي عم يعطيك ابوي اذا بتروحوا كله على الدخان بكون انت غبي. لك لا لا هذا من عند ابوه الباكيت. كيس من عندي، من كرتونة. انا عم بجيب كل كروت بكروته. وهي القداحه انا بتذكر مشتريها من زمان. ما كنت عم بستعملها، كنت مخبيها. يا من عم تاخذ من عند بابا تروح على المدرسة تدخن؟ طيب عيونه دمعوا يا من. شلون المدير بده يكشفني اذا دخنت؟ كان حكى معك المدير. تدخل قدام المدير مشان ينقطك يجي يقول لي يخبرني؟ مو معقول. شيء استاذ طبعا. كان بحسوا عليه بدقوا له لاحمد. وهنيك بدخن. وانت مخترع يعني، وانت بتعرف وين بده يدخن. لازم نقول للمدير. تقول للمدير؟ المدير ايش دخله حتى تقول له؟ يعني شوف اذا كشفينا ولا لا. بدك تعترف بابا ولا لا؟ ايوه انا. شو انت؟ تقول عم بضحك انا. بقلب ما بقلب. ياي حرام والله، حاجته حرام والله. زعلت؟ يلا هي سوينا فيك مقلب. طلي فرجيني لان المتابعين طلبوا نسوي فيك مقلب. انا بين عليه اول شيء، ها عيونه. خلص انت مانك يعني مسوي هذا الشيء، ليش خفت؟ صدق؟ وينك والله فرجيني، خلي وقف وقف وقف. يلا خلص لا تبكي. لا روحي. عملنا فيك مقلب، كلنا عم بطلبوا اعملوا مقلب بيامن، اعملوا مقلب بيامن. صدقي والله. اي والله. كنت لازم تعرف يعني انه سوا، انا اساس انه بدها تعمل هيك. طيب شلون ما كشفتنا؟ شلون؟ يا حرام صار يلا يبكي خلص ودينا يامن. الجنطة. زعلت عليه، زعل عليه ابوه. اذا هذا التحدي بتطلبون سويه بقناتي على اليوتيوب. هيك ساعدتونا يامن، قلتوا لنا سوي فيه مقلب، قام صار يبكي. شايفين كلكم بدنا مقلب بيامن، بدنا مقلب بيامن، وهي مقلب بيامن. انا كثير بحبه ليامن. لك لا حرام. اي ايه وهلا خلص هيك عملنا المقلب. قيمونا مين عرف يمثل مثل اكثر شيء. بس دعموه شوي ليامن، حرام صار يبكي هيك على الفاضي، خليتونا نبكي. بكيتونا يامن. وهذا التحدي اذا عجبكم قلنا طريقات تسويها قناتي يعني رح نعمله على قناة احمد. إيه وبس. عالم احمد، إيه، قناة عالم احمد. ركزوا مشان صراحة like و share. كلياتكم يلا، كلياتكم. سلام. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو.